بتصحى من النوم تلاقي بقك وجعك خصوصا في مفصل الفك، او بتلاقي عضلات بقك شادة ومش قادر تفتح بقك كده يا عزيزي، انت بتجز على اسنانك وانت نايم. الحالة دي ملهاش سبب واضح واساسي، بس في حاجات بتساعد شوية زي ادوية علاج الاكتئاب ومشاكل النوم والستريس. والحل بيبقى عبارة عن جهاز اسمه نايت جارد او الواقي الليلي، بيتعمل عند دكتور السنان وبتلبسه وانت نايم، وهيساعدك مع الوقت انك تبطل تجز على اسنانك. وبس كده، ما تنساش تعمل فولو، وافتكر نصيحتك في اسنانك.